ቢሮ ልማዓት ሕርሻን ሃብቲ ተፈጥሮን ትግራይ ብምትሕባር ፕሮጀክት ምርጋዝ ዘላቂ ውሕስና ምግቢ ኣብ ወረዳ ራያ ዓዘቦ ጣብያ ካራ ዓዲ ሻቦ ስነ ስርዓት ተኸላ ቋም ፈልሲ አቮካዶ አሳሊጡ ተጠቀምቲ ዝዕደለ ዝኾኑ ሓረስቶት እታ ጣብያ እቶም ፈልስታት ክጸድቁ አድላይ ሓለዋን ክንክንን ከም ዝገብሩ ድማ ይዛረቡ ምኽልተሰም አካባቢ ያው ጉድጓድና ምዃዓት እንትን ተወናና ብ5 6 እርምጃ ገርና ኸውትና እና بعويو ثاني عندنا إحنا خذ يا ودقصال كنحجز هنا وصلت إنه هو من قد نقصل إحنا لحنا تخونس دولنا كقصل من قدنا نفتح إحنا لمالتي لا موصل لا سلطنا أجاب برأو هم يجبر خام الدحاز أو قرقار أجاب برأو استاذ لا سلطنا عني منور قصال كون توسخي كله يدليت هم تناي خالق تخلنا كاب إنسانة أجبرنا ماي أبز دليو ساعات ماي هبنا خصنا كنا بصحو أو كنا جر كنا بصحو حلافي زفر قطوة من محدار زوادو بتجراي أي ترى برهانو عداقة توكورة زغنو تخلطات بملمع من نوابرو حرصوت من محياس تجمرت عريتة تناخيرو خمس زقط صلي قلتو عامت ما شاء الله نزرعنا عندنا عداقة بحصار ويدما بركاش نفقمنا تمليسنا عندنا أطالينا ناشطنا خالي استفلالي نقرات لاغزانا كامغات عداقة توكور زغنة لو عنا ونلعنا نسأقولو نوعنا لجزانا خيلنا عندنا الأداءون شيءنا عرسنا نخلله أفوكادو نحتخيلنا أنا زول بوزح جزية ميتغيرلو راي عزون دجنا كذا حزي أطر حد التمرد مخانا نقعد سولو برنامج سفيحيو مصريات كتر قد حازيو مصريات لما تقد حازيو بوزحات ناي برنامجات اللو مكتل حلافي بيرو لمعات حرشانا في فترون تجراي أي تعبر كدنو بوجنهم لم زبن أستاذ عسران كل تنشع فلس تخلى أفوكادو بمجفاح تتكامن تحرسو سنمر غاز تقرأ توايبهم يسرح له كم زلو يحبرهم عصرت حد وردا تمريض أنا اللوا نعصرت حمشت عامتيو لقد علي لا 4 خلتي وردا كاتيو اتعداقاقن بفيدرال لمرح ادقايو اب راي عزو طابيا كرا عدشو انا مجمريا جميرنا يا زلنا او خالقوت ورዳታት ውን አለው ራያ ጨርጨረሎ ራያ ላማጣሎ ታህታይ ቆራሮሎ ለዓላይ ማጨውሎ 5 ወረዳታትን አብዚአ ክንጅምር ይልና FSR ፍልባል ፕሮግራም ማለት ነው አው ኩለን አፍተን 5 ወረዳታት ልዕሊ እስራይ 2000 ፈልሲ አዳልዩ ያው ናዛ ወረዳ ጥራይ ለ10 شح لخون فلسي أداليو زلم أبي سن سرعات تغلا فلسي كابي استفلالي أبيات عيو منقس تكلل زوبان وردان كم وين كيلاتات لمعات حرشا وردان تساتي فوميم